القائد يوسف المساكني. اي هذه عندنا ما نقولوا فيه على يوسف المساكني. هنا معناها للتذكير، معناها المردود نتاع يوسف في المقابلات الهامة والمصيريه ديما تلقاه حاضر. وهنا قيمة اللاعب leader، معناها القائد في اللعبة، مش قائد على brassard، قائد في اللعب. وحتى كي تراجع وتشوف يا صاحبي فيما يخص la statistique، مثلا في المردود نتاعو في l'INSAT، le meilleur joueur في هذا الكل هو يوسف. اللي المتفرج ممكن ما يراش هذايا، لكن تكتيكيا والمردود اللي يعطي فيه، واكبر دليل على هذا الهدف اللي l'a provoqué ال pressing. وقتاش il a provoqué ال pressing؟ معناها il a obligé l'adversaire شو يولي يلعب بظهره، معناها في الوقت المناسب كالعاده. معناها ديما يعطي المردود نتاعو الفني والمردود نتاعو التكتيكي، وخاصة في تسيير زملاء نتاعو، خاطر في ال terrain يذكر الزملاء نتاعو كيفاش يقفوا، وهذه اهم حاجة بالنسبة للاعب في قيمة يوسف المساكني. ويلزم كيف كيف كيما معلول ياخذ حقه في برشا اوقات، وقت اللي سامحني في الكلمة يتهجموا على يوسف المساكني، هاو فا ويزينا منه لا، يوسف المساكني وقت اللي كل مدرب يهبطوا rentrant ويعرف اللي ما عنده 90 دقيقة physique ما عنده 90 دقيقة، لكن في تسيير المقابلة في اي وقت يجي يعمل لك الفارق. في المقابلة هذه كيف كيف لاعب هام، وهذه صفات الملاعبيه الكبار بالطبع، وهذه الخصوصية نتاع الملاعبيه الكبار، وهذه خصوصية نتاع القائد. هنا معناها كل معناها entraîneur حاجته بالملاعبيه هذوما، الملاعبيه هذو يبني عليهم ويعطي معناها يعطي امكانية للصغار، خاطر يعطي واحد صغير لازم يكون عنده واحد اللي يجم يحضن ويجم معناها il encadre. وعندنا في المنتخب نتاعنا يوسف المساكني، يوسف indispensable في l'équipe nationale. من قلت لهم ما يلعبش يوسف في l'équipe nationale تو ولا واخر، il est indispensable في l'équipe nationale، وهذه ما يشدش 90 دقيقة وانا ما نامنش بها. يوسف معناتها احنا مسمينه النمس. لا il n'a pas besoin باش يجري. mais يا ولدي يعرف يجيري الماتش نتاعو. Il sait comment il gère son match و il est toujours présent. في le moment opportun تلقاه. و il a toujours fait la différence في l'équipe nationale. فهمتي؟ خاصة فهمتي. Je sais pas comment on juge معناتها un joueur معناتها غريبة. كيفاش فوزي في الفترة الأخيرة يقولوا في كلام معناها كلام بالعكس on a besoin de يا ولدي c'est un joueur indispensable، من ضروريات معناتها كيف نتنفس. ما حبوش يفهموا شنو نعمل. طيب هاو ال terrain يفهم، هاو ال terrain يوري اللي هذا مازال مش يا جماعة كيما قلت انت تو فوزي indispensable، indispensable في المنتخب بالنسبة لنا يلزم يكون موجود. المجموعة اللي عندنا il est indispensable، وانا 90 دقيقة مانيش موافق اللي يقول ما يلعبش 90 دقيقة، مش صحيح. لا مولا خاطر شوف فوزي وقت اللي يعملوا تحليل يجي وهو مثلا عنده يلزم يعمل 10000 متر 10 كيلومتر، هو يعمل 9800. يا ولدي عملت 10000، عامل 9000، معناه كي تحطه في ال statistiques اللي انت ما تراهش يجري، لا يجري هو. يجري انا فما ملاعبيه اخرى صاحبي، فما ملاعبيه اخرى ما يعرفش يوظف الجري نتاعو، يقسم المجهود نتاعو، il court معناتها يجري pour rien، اما هو يعرف يجري، يعرف هو يعرف يجري. le fait باش تغطى على هذيك مش n'importe qui عمل، مش n'importe qui الماتش ما ماركاش يوسف، لكن انا بالنسبة لي ماركاه يوسف. يوسف ويوسف يوسف ويوسف انت يوسف.